الانتهاكات اللي قامت بها شرطة أمن ولاية مسيلة، تجاوزات لن تفوت على خير. هذو الناس حابين يخلطوا البلاد، هذو الناس يعطوا الأمر للشرطة باه يدخلوا فينا، حابين يخلطوا البلاد. والله ما تسلك على خير، والله ما ساكتين، والله ما انا متراجعين، والله ما انا متراجعين خطوة. لو تحبسني اليوم نوضك غدوه، تحبسني اذا نوضك الهيه، والله ما تقدر لي. خاطرش انا مليون ونص، انا مليون، انا كامل الشعب الجزائري، والله ما دير لي جرام. الاعتصام والوقفة الاحتجاجية اللي نظمناها أمام مقر الولاية يوم 10 مارس أمام مقر الولاية، كانت وقفة تاعنا سلمية وكانت منظمة بطريقة منظمة، لأننا كامل كنا معظمنا إطارات جامعية. تفاجئنا للأسف للأسف للأسف، نقولها ونكررها، تفاجئنا بالاعتداء الوحشي والقمعي لقوات الشرطة. وكاينة ملاحظة حبيت نطرق لها مليح، احنا كما كنا في النهار وما حبوش يدخلوا في النهار، دخلوا لينا في الليل، في نص الليل، على 10 تاع الليل، بعد ما تفضت الناس قاع. ضربوكم. بقينا وحدنا يا ود مش ضربوكم الامن. بكل وحشية وبكل بشاعة. ضرب. بدون وين ضربوك؟ على مستوى الرجل هنايا كنا عزل، كنا مستلقين على الأرض. وقف هنايا في رجلي، وقف لي على رجلي هنايا منفوخة هكذا هذه كيما راها هنايا، كسروها لي وحاولوا يرجعوها في القسم الشرطة هنايا، رجعوا لي رجلي خاطرش كانت مكسورة، رجعوها لي بلاصتها هذه. وضربوكم في قسم الشرطه؟ ضربوني هنايا الوجه هنا، كي نقول لهم دوني للسبيطار ضربوني هنايا وهنايا وضربني في ظهري. كانوا معظم خوتنا كانوا مستلقين على الارض وكانوا نايمين بهم الارهاق والتعب. والعدد تاع la police كان؟ كان عدد هائل، عدد كبير وهائل، وكانوا مدججين بالعصي. ضربوكم بالعصي؟ انا ضربوني، انا ضربني بالرونجاس، بالحذاء تاعو. وين ضربوك؟ انا ضربني هنا الفخذي، راني درك تقدر تقول نمشي اعرج وما نقدرش نثني كراعي. ولما داوك الكوميساريه؟ ومن بعد ذلك ضربوكم؟ انا ضربني ثاني شرطي، ضربني بالراس بالعصا، اغمي علي، تغاشيت اغمي علي. جات الحماية المدنية هزتني، داوني للسبيطار، وزادوا عاودوا الشرطة عاودوا رجعوني للامن الولائي وقاموا بالتحقيق معنا، وكذلك بالمعاملات الخشنة والسب وتطيح الكلام والكلام البذيء للاسف. معناتها احنا ما في حين احنا كنا نجاوب معاهم عادي. وضربه كانت خطيرة؟ ضربة بمطارق، ضربة برجليهم. ودرت ملف طبي تاعك؟ درت ملف طبي بيثبت بلي راني راك عاجز. عاجز. اليوم ما كنتش متراجعين على الحق العمل احنا تاعكم؟ بعد هذه الضربة قدوة من ذاك عاودنا وقفنا، عاودنا هزينا رواحنا ورحنا وقفنا عند مقر الولاية، وطالبنا 3 ايام وحنا نوقف، ومازلنا اليومنا هذا مازلنا مصرين نكملوا الاحتجاج تاعنا والاعتصام تاعنا حتى ننالوا المطالب تاعنا. ما نسمعش فيه حقي، انا ما نقدرش نسمع فيه، انا نموت هنا ما نزيد ما نروحش وما نسمعش في حقي. رجلي كسرها لي، دارت الم كل ليلة، بات نتالم، بات نتالم من رجلي. هذا ال plâtre ما قدرتوش، درتو كيما هكا ومن بعد نحيتو، ما قدرتش ما قدرتش والله. Y una más, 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 y una más triunfa, y una más triunfa, y una más, y una más, y una más triunfa, y una más triunfa, y una más, y una más. يا ميروش يا القوات، يا ميروش يا القوات، la jeunesse ما هي لاباس، la jeunesse ما هي لاباس.